هي بإفرن تتوهدج دقامي يتطالبون سلام ود ቤተሰቦች እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? ያለ እግዚአብሔር ይመስገን ደህና ነኝ። እናንተም ሰላም እንደምትሆኑ ባለሙሉ ተስፋ ነኝ። በትግርኛ በአማርኛ ነው ለማለት ዘዋጋኩም ማለት ነው። ሰላም ከመይልኩም ናሸውቲ ተከታተልቲ ዝኹምኩም ከመይልኩም ሰላም ዲኩም አነ ሰላም እግዚአብሔር ይመስገን። ንስኻትኩም ለአብ ዘለኩም ወሰላምኩም ብዝሕ ትርፍ ያለልኝ እንዳወልኩ لما أنت دم بعدش فيديو متأكم على خون إذا فيديو كنت مرهلهم لايك بمقار جمريهم حدش تنسخون كون دم سبسكرايب نداقوركم بيتسبكنوا كلكم فوتو مالتي لما أنت زمت أخذ الفيديو بالزعبة حيابنا إفريم يمسك لهم مالتي إفريم تمالي تمزرقنا يوم فيديو ونسرح لكم نيرا مالتي صقرا قريص وا تشالنج نابلا مالتي التعامل إيش عند مالك ولكم لسه مالتيو تشالنج ناي فرنجي مش تشالنج نال فرنجي تمزي قورو منامن يلو هاي فريم جانا عاوين زلي مثلني ጭራሽ بتصقر قلد موسي فرنجي قور لو الكاسة بايدخات صرحة بايدخات مقورة صقري بتصقري دخات بلو نبيت سب كزناني له كي نعمل مو بس بصقري خاتزنانيوم بخلي ነገር ሰሪሕ خاتزنانيوم بصقري ተዝናንዮም ቤተሰውን ደስተኛታትኩም ዘይኾኑ እርግጸኛ ኢላተ ማለት እዩ ኩሎም ቤተሰውን ደስተኛ ይኾኑ ከም ትትርዎም ኖርኩም አኮመንት ጸጉሬ ንጓል ውበታ እዩ መልክዓ እዩ الناس بتصقرا ክትጥልድ አይነበረካን ክትቆርጻላስ አይነበረካ ብጣዕሚ ክትገርም ገና አይ ሓበኻ ይዘልኻ ቆልዓ ይኻ በቃ صرفتات ብዙሕ ነይሮ ወይኔ حقا ينبرت እንኳን مقراط ብረት ማለት بتخክል ገይሩ ኖርማል ከም ዝነውሕ ገይር ተዝቆርጻላ ነይርኩ ኖርማል ከም أخل ስለሆነ سئلو عل ዘይብሎ ቆራርጻ ስለሆነ ብጣዕሚ እዩ حما ደሳየውልኝ ማለት እዩ هي مستسأت بتعمي حتى لسجع مالتيو جراش بقى جراش زي خون صبري قارص كيبسر بقى انا دقامي ابزا غزا ايترينني لا تسمعلي مالتي دقامي ابزا غزا ايترخبنن بقى اسكاب صبري زنوحا كنا غركا يدلي صبري ينوحا مجمريا او واغاكا كنا غركا يلا توماتيو نديام فتوك يلوا يفكرك يلوا አብያት ያንሳ ማለት ነው ምን ጋር አብያት ጭራሽ በፀጉር ኸይስ ንዓይ የፍቅረክ አማልክት አብይኒ ገለልዋ ማለት ነው በፍጽም አና አይ ነገር ካኒ ምን ተፀጉር ተቀልድ ሐቃያ ይፍረም ጓልሲ ፀጉራ አይ መልክዓ ከምት ብርግት ማለት ዝለኩም ወርኩ ፀጉራን እንኳን መልክዓዩና አብይ ጥፋት የጥፊው ድጋሚ ረእወን ንምጽላዕ ምኩርባይ በቂዕም ነው ህዝር እየብ ረእወ በኢዲዩ ማለት ነው ለህያብሲ ገዲፋተን ክትከይድ ወሲና ዘላ ብናይ ዋዕለ ጥፋት እዩ ሙኻዓ ብድቅሳ ደቂሳ እንዳሃለወትሲ بخالي برانك كراميرو በዚያ ፕራንክ ባል አይሰራህን ማለት እዩ ጭራሽ ነው አሉ ምን ወሓቢን እንዳወልኩስ ኻዓሱስ አላ ደግላለ ጸጉር ጭራሽ ደግሞ ተቆርጠዋለህ ጣዕሚ አሕዚናት ነብነት ማን هر ገዘልኪ ወላ ኾላሊት ሸይጣ ግሬል ላይ ተጸልኪ ልዋ አነ ሙሂማን هر ዘይደሊ كل جزء همان هر بخا تقبل دلي انا سي همان هر አይደልኝ لا ተማለትዩ ታዩ በፀጉራ ብናይ ባዕላ ክትጥቀም ስለዝደለየት ማለት ነው መስለም ሓደ ያው ብጣዕሚ ወላ ፀጉርና ሃለወን በቃ همان هر ምናምን ተጠቀማለዋ ደስ ብለናለዋ ማለት እዩ حدنا دما ياو كم زخماي زلخ عني ولا حصرت يخنا صغران كم بعل هياو كعني بناي بعلن كجيطا بناي بعلن
زنا من خبل أمبر بنيسب كما سزيد يالله بزحات مالتي جراش تحبسنا خيود أنا كنت شنقلنا عبد السولو خلق يخليو إلى ما زرع كم استزرع بعد ما يريهم ولا بس أنا إيش ما قال لحزي أيت الأخ قبلك إني عبد السولو كل أخي خلي كنت عني يكره بيسا تايدي مزحز السرحة زلك يتماساسي لني جين يوم إشتن عبيل مالي يوقع أتون مالسي يوقع أتو يفريم مالسي يوقع أنا ولا نيرم ما زرع مالتي غير مكاكو خمزو نحزي تمال السريح ونيو نهو من غي يسرح مالتي إذا تمال السرح وانا يتواتع أولعو البرب وانا عبي سبكو ما يسرحني بزي أحسن منه متزنان النقر سيا ولا حق أنين عدو هياب مالتي أتو إفريم المال يوقع مجمريا يعبى يلب ميوسل زبلعة مالتي إنا حجر ما جراش نفتنا أتي خالخا مالتي زما زرع قرية أيان تاي خمزو لها حسبه جانا أي جانا زي نحدر يوقعني بسرو أتمرعو يعني كم تبهال أتطرطر مالتي صح نقوها ناتنا فارق كخيت متسقف عيني كم ذا لما عند سريح خيانها إيدك أعلى على الخاص للغنى تتقبلها بشيء زلك هي أمكن قد فات كم خال هالي قد قلت عندي ودي أتموت قاطن قان صراحة فريت قدي فرع عندي ندلا قاجش من لا من بله تقاجت هلا ترى فات قاج خيالا إنها بيسا مالتي مالت مال أنا أيتزنان خوي ما بصراحة أنا رأي أيتزنان خوي هي دما نمتى قد فات خيرا نمتى خمديلكم أنا كيتو أصوا مالتي نمتى نايديو بعلقو قد فات نخت كيد جيرو زرلا بعلقو صقرة قرص اللاس عين برد مالتي نيمت أمخنا كل زرلا بعلقو سمي حزب سيارته أساسية ساعة تقيعت عرفنتين أوزي مالتي يفرين بعلي أخذ إياه ذلوا بعلي أكوب قص ذلوا زانا جرزيا بعلي أمسيوا كم تزم سعادة ما بعلو نواص أيام مالتي كلها نجرا نافيا زز منامن أفكر مالتي إنني لما عند فيديو حزلكم نصخ فيديو زيات مستنيرة مالتي هي ودما خمسة زنا ددا يا تفارة رحيلة جلسة تخون بر ياو بزحقة أرحي أي تخدم يا خلوك مسي أي تكنني مالتي تصورها عني صحنكم كلو حلا إد حنت اسم جلسة جزء لا كنو حلا إلنا دين لزاز جورا قطعتي لا أرحي أزلا ناق أصلا بيجنا حساب الرخاء دماغين سابسكرايب نداكوركم عبراتات أنا مالتي شير جوارو لايك جوارو نزا فيديو خدملو خلاص لايك جرهم جمر أي خفليكم معي حجزني أنا أخذت من أي خفري من بقول لكم نجار لينا عبراتات أنا كلكم يلي سابسكرايب جرهم بس وندخل الدم بتعمي زي مسكين إكزافيري خبر اللي ما قصة المدام ناخذ من الرخاء سنين عهم باي باي